السلام عليكم خوتي، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نقول لكم جمعه مباركة لينا وليكم ان شاء الله. معكم قناة ناصر محبي الطيور. خوتي كما عودناكم بالاسواق الحراش بودواو، اليوم متواجدين في سوق الاربعاء، اليوم الجمعة 5 مارس 2021. الغاشي راهو مورايا ما شاء الله. خوتي كالعادة نقول لكم تحت شعار سوق الطيور في داركم، خوتي ريحوا في داركم، حنا نجيبوا لكم كاع واش كاين في السوق، الاسعار، ارقام الهواتف. خوتي ارقام الهاتف دائما نذكر الجماعة، خوتي الناس اللي حبت تمد لي رقم الهاتف ça fait plaisir، كاين الناس الله غالب ما تحبش تمدنا ال numéro تاعها، هذه هي اسباب تولي ليهم، هذه حاجة فوق طاقتنا. خوتي نشكر كثير المتفاعلين اللي راهم في القناة ديالي، نشكر بزاف التعليقات تاعكم، يعني التعليقات ما شاء الله، يعني ça fait plaisir كي ندخل ونشوف تعليقات كيما هادو نفرح والله غير نفرح. تحية خاصة للبنات اللي راهم متفاعلين معنا ثاني، ça fait plaisir بنات يتبعوا قنوات تاع الطيور. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل جرس، هكذا يلحقوا كل شيء ان شاء الله. خوتي حنايا بربي ان شاء الله اللي نخدموا بالاعانه تاع ربي، ثم نتوما السبه خوتي اللي تعاونونا باش نكملوا في المشوار هذايا. اذا خوتي ما تخيبوناش، كونوا معنا وحنا نكونوا ان شاء الله في حسن ظنكم. خوتي نتلاقاو شوية هكذا داخل السوق، نبداو نشوفوا واش كاين. السلام عليكم. قلنا لكم خوتي اول مقنين ايضا ما شاء الله. خويا شحال عنده كاش هذا؟ عامين، قريب عامين. قريب عامين، الله يبارك. خونا وشون؟ والله ما نكذب عليك يا خويا، مازال ما نقول احنا شو معليش، هاي يبان تاعنا couplage اذا كتب ربي ان شاء الله. الله يبارك ان شاء الله خويا ان شاء الله. والسومه خونا مازال ما ساوموكش؟ مازال ما ساوموش. ماشي مشكل خونا، هذا قلنا بسم الله. الله يبارك خويا، ماكش داير prix في راسك على كل حال، ماشي مشكل. واللي تحتو هذا خونا؟ هذاك copie الثانية تاع نعم خويا، jeune تاع العام. هذا jeune تاع العام بصح، بصح راهو خلاص راهو بالاحمر. ما شاء الله ما شاء الله. شحال عنده كاجا هذا خونا؟ واحد 5 شهور هكذا. الله يبارك الله يبارك. وهذا démarrage طايح ولا مازال؟ لا لا بدا. الله يبارك خونا. والسومه كيف كيف ما ساوموكش خونا هذايا؟ الله يبارك. هذه السلام عليكم. عندنا المقنين هذا ما شاء الله. هذا شحال عنده كاجا خويا؟ هذا عنده عامين كاجا. عامين كاجا، الله يبارك الله يبارك. والشون كيف كيف؟ ما شاء الله خويا؟ ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك الله يبارك خونا. السومه كيف كيف مازال ما ساوموش خويا العزيز؟ هذا عطاو 14. عطاو 14، الله يبارك خونا. مازالوا بعيد شوية ولا؟ مازال شوية. مازال شوية ما شاء الله. او قريب يروزي هذا جاب. لا لا ما بقاش. هذا راه مروزي هذا يا جماعة، راهو واجد. الله يبارك ما شاء الله خوتي، مقانن في الاربعاء الله يبارك. نشوفوا هذاك اللي راهو فوق الطوموبيل. معليش وعدنا هذا يا الله يبارك خويا، ربي يجيب صوتك يا العزيز. صحيح خوتي عندنا المقنين هذايا ايضا ما شاء الله. خويا هذا شحال عنده كاجا هذايا؟ هذا راه 2 ans. الله يبارك الله يبارك. ولغنا خونا الشون ما شاء الله. ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك. يبان لي ثاني خبطهاش مليح. الله. وشنو يبان لي قريب يروزي خونا العزيز هذايا؟ مروزي هذا خلاص. اي والله. والسوم هذا شحال ساومو خونا العزيز؟ هنا ما ساوموش. مازال ما ساوموش. على باب الله ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. هاوليك ما شاء الله. خاوتنا ويخاول شي برك الكاميرا هذا ما كان mais كان الله يبارك. نروحوا لهدايا كيف كيف منا. وهذا خويا العزيز؟ هذاك راه مازال ما غناش مليح. مازال ما غناش مليح. وشحال عنده كاجا هذا؟ عنده عامين. عامين الله يبارك. وساوموك فيه هذا خونا؟ ما ساوموناش. مازال ما ساوموك. مازال ما قالولناش واش. صحيح. عندنا في مرايل داخل ياك؟ نشوفوها برك. خاوتي دقيقة برك، عنده femelle الله يبارك داخل نشوفوها. خاوتي الأربعة راهي ما شاء الله، الغاشي الله يبارك، المقنين تاعي. روح افتح لي من الداخل. هذا ثاني مقنين شباب ما شاء الله. هذا 3 سنين كاجا خاوتي. مازال ما سلموني. هذاك شون. هذا شون ما شاء الله خاوتي يقول. هاي la femelle خوتي. هاي لك la femelle la posture تاعها. الله يبارك، يعني شابه ما شاء الله. ماشي خادمه. ماشي خادمه هذه. هاي تباطاي، هاي تغني. هذه شحال عندها كاجا اخي؟ هذا مازال ما سخنش مليح، هذا اللي يسخن. هذه عندها عامين. الله يبارك، الله يبارك، شابه. taille تاع mâle هذه، الله يبارك. وراهي تبان لي مدوبليه يا خونا. لا لا بالروج. شوية. شوية ما شاء الله يا اخويا. والسومه تاعها خويا العزيز؟ مازال على باب الله. مازال. يرحمك الله. خونا وعندك مقان واحد اخرين في الدار ولا؟ الله يبارك، الله يبارك، الله يقوي الخير. اللهم امين ان شاء الله. تقدر تخلينا نقول الرقم تاعك خويا العزيز؟ صح، قول لي برك. 0550 0550 17 17 22 22 05 05. وين تسكن اخي الكريم؟ بوفاريك. خوتي ناس بليده تحبوا بزاف المقنين، بوفاريك. اتصلوا بخونا خوتي او عنده المقنين ما شاء الله. خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة خويا العزيز. ميرسي، يعطيك الصحة. عندنا المقنين هذا ثاني ما شاء الله. خويا شحال عنده كاجا هذايا؟ عنده عامين. الله يبارك، الله يبارك. والغنى خونا؟ ordinaire. ordinaire حاجة عادية. ساوموك فيه ولا مازال خونا؟ يفتح يا رزاق. هذا مازال ماكش داير prix في راسك باش المشاهدين يعرفوا. 14 على ربي. الله يبارك، الله يبارك، ça fait plaisir خونا. خونا نسقسيك برك والله باش يعني المشاهدين surtout المبتدئين برك. خونا كيفاش رجعت المقنين تاعك هكذا ما يخايلش tranquille؟ تسمى هي في ال début كي يكون jeune انسان يبغى في ال début. اي والله في ال début تولفو يكون صغير يكون تسمى ي accepter الانسان. parce que علاش مقنين c'est difficile باش يكون هكذا عاقل tranquille ما يخايلش، يعني الله يبارك في ال marché. تسمى تجيبو بدا الماكلة يوالف. اي والله الله يبارك، الله يبارك خونا، ربي يجيب السوق خويا العزيز. صحيت ما شاء الله. الله يحفظك. صحة. خوتي عندنا المقنين هذايا اليوم الاربعاء ما شاء الله. المقنين راهو الله يبارك. اخي قول لي شحال عنده كاجا هذاك اللي راني كاميرا فيه؟ 3 سنين. 3 سنين. الله يبارك خونا. والشون الغنا؟ لاباس الله يبارك. الله يبارك، الله يبارك. جاي وجاده ما شاء الله. راه قريب يا روزي. الله يبارك. ما تحشمناش، غني يا خويا. وهذا خونا هذا mâle femelle؟ هذه femelle. هذه femelle. الله يبارك. وشحال عندك كاجا هذه femelle؟ 3 سنين. 3 سنين. الله يبارك. والسعر تاعها شحال اخي؟ السعر تاعها 7.5. 7.5. الله مازالها بعيدة ولا؟ عند الشاري صديق عند الشاري. الله يبارك. وهذا ال mâle هذا يا خونا؟ هذا ما ساوموناش. مازال ما ساوموك يا العزيز. الله يبارك، راهو برك شوية sinon ي démarrer هذا ما شاء الله. خونا وهذا المقنين؟ هو sauvage. sauvage هذا. الله يبارك. mais ما يخايلش. الله يبارك. ما يخايلش وبدا يغني. وسومك في هذا خونا؟ مازال ما سومك. مازال ما سومك. وانت شحال راك داير السعر هكذا في راسك برك؟ داير 8. 8. الله يبارك ما شاء الله، ما شاء الله. خويا ربي يجيب السوق، بارك الله فيك. ça fait plaisir. صحيح. خاوتي عندنا ال femelle هذه. خونا شحال عندها كاج هذه ال femelle؟ عندها 5 شهور. 5 شهور. الله يبارك، الله يبارك. السعر تاعها شحال خونا؟ السعر ديالها دايرينها ب 700. الله يبارك خونا. ما تخايش tranquille. الله يبارك مليحة. هادو شحال في عمرهم؟ كاين 2020 2019. خاوتي نروحوا بسافه هذه. هادو تاعنا خونا. عندنا la race لهنايا normalement عندنا ال frisé خونا ياك؟ نعم. frisé، عندنا ال agate mosaïque هكذا. واش ثاني؟ عندنا الموزايك. هاو ال mâle هذا خوتي راه واجد الله يبارك. الموزايك هذا راه حاب ي coupler. وعندنا هذو les agates كيف كيف. الله يبارك خونا. معليش السعر تاع ال frisé؟ 13 الكوبله. 13 الكوبله. هذا واش من عام قول لي خونا؟ كاين 2020 كاين 2019. 2020 2019. الله يبارك، يعني سلعه ما شاء الله. واللي راهو يغني الموزايك هذا خونا بازينا عليه شحال راهو يدير؟ كوبله ب 13. كوبله ب 13. الله يبارك. وهذا ماشي pattes يعني jaune هذايا. الله يبارك. وهذوما في ال blanc خونا؟ هذوك récessif. récessif. الله يبارك. شحال السومه تاعهم اخي؟ كيف كيف 13. 13. الله يبارك. انا ضاربين هذه بهذه. ما شاء الله. لا لا خونا الله يبارك. موزايك هذاك اللي يديه يعني داير affaire. راه واجد ما شاء الله. خونا ممكن الرقم تاعك خويا العزيز؟ صحيح، قولي برك هكذا باش. 07 07 81 81 29 29 65 65 27. 27. الاخ خويا سامر. سمير، وين تسكن؟ كاليتوس. في الكاريتوس. خوتي سمير ما شاء الله، والله غير يعني سافه هذه، الله يبارك. هكذا خوتنا اللي intéressé يتصل، الله يبارك. خوتي عندنا المقنين هذا ثاني ما شاء الله، مازال ما دار له السعر على كل حال. Bon، entre-temps يبيع هادوما، قولي عليهم هادوما سي. فيليات تاع فيليات هاي. على قشور، على فاه، وكاين تاع هادوما تاع وهادو يجوا مغلوقين. يجوا مغلوقين، هذه surtout على البوعمار هكذا. بوعمار. الله يبارك، الله يبارك، هاي. الناموس. صحيح. Bon خوتي، هادوما les filets، يعني باش ما تطيحش البراقه. كون داخل الدار. اي والله قشور ده يعني هكذا على القشور. كاين يحبوا مغلوق. و même temps هنا كي تخرجوا لبرا على الهواء، entre-temps خوتي على البوعمار هكذا يا شيخ، يعني شغل تكون protégé. قولي شحال السعر تاعهم خونا باش يعرفوا؟ 20000، الله يبارك. la taille تاع cage. صحيت، الله يبارك. كاين تاع volière. عندك تاع ال volière، اي والله. ال volière شحال دير؟ اذا 25. 25000، ما شاء الله، الله يبارك. couleur خضراء. la couleur vert. vert. الله يبارك، الله يبارك، ça fait plaisir يا خويا. خونا بارك الله فيك، فيك يعطيك بارك الصحة. الله. خوتي عندنا المقنين هدايا، الله يبارك. انا يعجبني مقنين ما يخايلش يا خويا، ما شاء الله. خونا شحال عنده cage يا خويا العزيز هذا؟ 3 سنين. 3 سنين، الله يبارك، ما شاء الله. خونا وال chant كيفاش؟ لا. ملاح، الله يبارك، الله يبارك خونا. نقول فيه نقول فيه السلف. صحيت. وسعر شحال خونا؟ 13. 13، الله يبارك خويا، الله يبارك. خونا هذا والله غير يعني شغل المشاهدين اللي طلبوا منا نسقسيك كيفاش رجعت مقنين هكذا tranquille ما يخايف؟ لا، ما ديال. هكذا، اي والله صحيح. ميلة هذا. الله يبارك، الله يبارك. ابو عمار هذا. اي والله، mais شنو، لا لا، ما شاء الله، يعني شغل tranquille. لا لا، الله يبارك. وهذا اللي من تحت خونا؟ هذا يا عنده عينه بيضاء. ايوا، وهذا شحال عنده cage؟ كيف 3 سنين. قريب 3 سنين، ها. الله يبارك، الله يبارك. والسومه تاعو شحال خونا؟ مليون. مليون، الله يبارك، الله يبارك. كوبل القناريه. يعطيك الصحة خونا، ça fait plaisir. ربي يجيب صوفا العزيز. صحيت. خوتنا عندنا الميلي هذا phénomène، الله يبارك. chant مقنين خونا، ما شاء الله. معليش تهبطوا شوية برك باش يشوفوا الناس تعرف ال phénomène. خونا فهموا ال phénomène كيفاش يجي برك باش الناس تعرف. يجي من الفوق قري هكذا. صحيح، الله يبارك. شحال في عمره هذا خونا؟ 3 سنين ونص، الله يبارك. والسوم مخفي خونا العزيز؟ 900. 900، الله يبارك. والبيع مازالوا بعيد خونا؟ مازال. مازال. ممكن الرقم تاعك خونا العزيز؟ 05. 05. 40. 40. 49. 46. 49. 49. 51. 51. 80. 80، الله يبارك خونا، ما شاء الله. ربي يجيب سوق خويا العزيز، بارك الله فيك. وين تسكن خويا برك باش الناس تعرف؟ هنا في الاربعاء. خوتي اللي intéressé، ما شاء الله. اخي عندنا الميلي هذا، الله يبارك، ما شاء الله. اسمح لي خويا، خونا واش من الميلي هذا خويا العزيز؟ ميلي normal هذا. علاش la couleur هكذايا جاي رايح بال orange؟ الماء بالك واسمه. هذا باباه مقنين ياك؟ باباه مقنين. ويماه برونز، الله يبارك، ما شاء الله، شباب بزاف، الله يبارك. شحال عنده cage هذا خونا؟ 3. 3 سنين. وال chant خونا مقنين؟ ال chant مقنين، الله يبارك. الله يبارك. l'harmonie مقنين. الله يبارك. سخونش هذا. الله يبارك. لا لا، شباب بزاف ما شاء الله. خونا وسومك في هدايا؟ ما سمونيش. مازال ما سوموكش. وشحال راك داير في les terrasses؟ عندنا مليون ونص نديرهم. الله يبارك. خوتنا هذا صورة اليوم هذا يا ما شاء الله، شباب بزاف، الله يبارك. خوتي هذا الرقم ما عندوش، mais قال لكم اللي يحب يجي الاربعاء سعيد. خرشه في مفتاح. سعيد حرشه في مفتاح، سعيد خرشه. خرشة. خرشه في مفتاح، يسقسي عليه يا خويا اللي intéressé يجي يشوفوا ميلي، ما شاء الله، الله يبارك. خونا بارك الله فيك، ربي يجيب السوق يا العزيز. خوتي عندنا les perruches هادو كوبلا خونا؟ اه، كوبلا. الله يبارك. لا لا، كبار خونا هادو، اللي مالهم كاع واجدين. هادو les perruches شحال خونا؟ هادو بقاوني 200,000. 200000 كوبلا ياك؟ كوبلا. الله يبارك. نروحوا les canaris هادو خونا، قلت adultes ياك؟ اه. هم واجدين؟ هم واجدين. الله يبارك. هادو كاع les mâles؟ كاع les mâles. هاهم les ordinaires شابين، même la taille الله يبارك. راهم واجدين الله يبارك. شحال السومه خونا تاع les mâles؟ هذو 280. 280 الله يبارك. ومن تحت هادو c'est des femelles ياك؟ femelles. des femelles هم واجدين ثاني؟ كيف 280. 280 الله يبارك. خاوتي سلعة الله يبارك. هام les femelles خاوتي 280. عندنا les femelles تاع عندنا les femelles مقنين الله يبارك. هادو شحال عندهم كاش اخونا؟ 5 شهور الله يبارك الله يبارك. وشحال السعر تاعهم خونا؟ قلنا 5.5 جملة. 5.5 جمعة الله يبارك. مازالهم بعد؟ 700 ال pièce. الله يبارك ما شاء الله. خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة، ربي يجيب السوق صحيت. نبداو بالمقنين هدايا. الله يبارك، راهو مروزي هذا coupleur الله يبارك خونا ما شاء الله. شحال عنده كاش هذا خونا العزيز؟ 3 سنين ما شاء الله. خونا والشون؟ كل واحد كيف يشوف الامور فيها. صحيت صحيت. فهمني؟ الله يبارك الله يبارك، يعني مقنين ما شاء الله. كاين هذا. Bon نبداو بهذا، هذا شحال السعر تاعو خونا؟ عطوني 19 هذا. عطاولك 19. والبيع مازالو شوية بعيد؟ ماهوش بعيد. ماهوش بعيد الله يبارك. نروحوا لهذاك اللي راهو يغني. كاع يغنوا. خوتي الاربعة جاب لي ربي اليوم كاميرا غير المقنين راهم الله يبارك المقانين. هاي ليك حاجة يعني حصريه، شوفوا كيفاش راهو الله يبارك الله يبارك. ما شاء الله خوتي. خونا وهذا اللي من شحال ساوموك فيه؟ كيف 19 الله يبارك ما شاء الله. نعم. هذاك راه جاي هذا. هذاك راه جاي ثاني. الله يبارك الله يبارك. وعندنا ثاني سلعه منا خويا. هذا grande taille ال mâle هذا ثاني خويا. خونا هذا يسموك فيه هذا؟ الله يبارك. شحال عنده كاشا؟ عامين الله يبارك. شنو la taille الله يبارك. وهذا خونا مازال ما ساومك. Mais خونا راك مربيهم يعني شغل الله يبارك، شغل تاع كلب اسي اسي يا خويا، راهم ما شاء الله خو. ناصر محبي الطيور خويا العزيز. وهذا خونا العزيز 1200 الله يبارك الله يبارك الله يبارك. سلعه يعني ما شاء الله. خونا ممكن الرقم تاعك خويا العزيز؟ 0551 0551 15 15 95 95 38. 38. وين تسكن الاخ؟ هنا في الأربعة. او يسكن هنا في الاربعة خوتي، عندهم قانون راكم شفتوا بعينكم الله يبارك. اتصلوا بخونا اللي intéressé يتصل به. ساعد خوتنا برك هذا ما كان. يا خويا الله يبارك هكذا خويا ربي يجيب صوت. بارك الله فيك خويا العزيز صحيت. خوتي عندنا الحوت هنا ثاني في الاربعة راهي الله يبارك. خونا شحال السعر تاعهم ال orange هذوما؟ هذوما c'est 20,000 الله يبارك. اسمع كاع وخونا دوك هادو يزيد كبروا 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 à peu près 30 35 سنتيم. الله يبارك صحيح. على l'espace. على جا bien sûr l'espace. L'aquarium ما يزيد شويه. بارك الله فيك ما شاء الله شحال شابين. هادو كيف كيف 30,000. وهادو ثاني كبروا خونا. كبروا شوية. هادو يلحقوا 20 سنتيمتر بصح يجوا la forme arrondie. D'accord صح. هادو بالطول هادو ما شغل يعراضوا. ماشي هادو لا لا. لا هادو كيما هادو. هادو كيما هادو اسمهم ال chibouquins، هادو les cornettes. الله يبارك خوتي هادو ما chibouquins هكذايا. Chibouquins. Chibouquins هادو ما الله يبارك. وهادو ما هادو les comètes. هادو ما les comètes. الناس اللي تحب الحوت هاي باش تعرف. وهادو ما شحال السعر خونا كيف كيف؟ الله يبارك يعني. وهادو ما شاء الله تاع الصوت. لا لا الله يبارك ما شاء الله. وهنايا وهادو ما هذا l'agressif يعيطوا له ال cichlide. L'agressif الله ال cichlide africain. الله يبارك les couleurs ما شاء الله. وفيه les espèces. وانا نشوف les نشوف yeux rouges خونا هنايا. Yeux rouges هذا اسمه ال zèbre albinos yeux rouges. يا خويا الله يبارك يا خويا كناري. انا عن بالي غير في الكناري اللي كاين yeux rouges ما شاء الله. يعني هاوليك albinos yeux rouges وكاع خوتي. وهادو ما شحال السعر تاعهم خويا؟ 25. الله يبارك الله يبارك. هادو في la race فيهم مئات الالوان. الله يبارك. انا باقي انا عندي 20. انا نسقسيك برك، انت عندك محل ولا شغل تخدم غير؟ Bon حبست المحل. D'accord، تسمى تخدم غير ال marché وتخدم غير الاربعة ولا؟ كنا نخدموا حنا بالخير في الحراش. الحراش bien sûr. لا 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 لا، ماشي، ça fait plaisir، الله يبارك. لا لا، même الاربعة راهي ما شاء الله، راهي الله يبارك. هاي ليك même الماكلة عنده خاوتي. هادو ما je pense les monellis ياك؟ هادو ما وشنو؟ هادو ما هذا style pompe à filtre. D'accord، ال filtre تاع الماء. خلاص فهمت. وهذه البومبا تاع الهواء. الله يبارك. دير الاكسجين. الله يبارك. خونا ممكن الرقم تاعك خويا العزيز؟ قول لي برك خويا العزيز. 05 0554 38 15 38 15 83. 83. وين تسكن الاخ؟ سكون دوكا في حمادي. في حمادي خوتي، يعني عنده والله غير هادو الحوت ما شاء الله. اللي intéressé يا خويا يتصل بخونا، ماشي مشكل، يتهلا فيكم خويا، بارك الله فيك، سلعه ما شاء الله. خوتي عندنا les caches لهنايا، هذه séparation شحال دير خويا العزيز؟ 70000، الله يبارك. douzaine بكلش، ايوا. وهذه mangeoire douzaine يخرج كريا جوكان 160. 160. هادو local خونا ياك؟ ايه local. الله يبارك. الله يبارك فيك. كاين هذا ما يخرج كريا جاي ما يخرج. 150. 150، الله يبارك. وهذه 140. هذه 140. هذه تاع les hamsters؟ لا لا، هذه تاع كلش. تاع كلش هاي. تاع كلش، تاع القلين، تاع صحيح. وهذه الكبيرة هكذا volière خونا شحال؟ هذيك 160. 160,000، الله يبارك الله يبارك. هاي فيها في ال noir هذه. في ال noir، ايوا. كاين تاع perroquet. الله يبارك، تاع les perroquets شحال يديروا؟ 170. 170، ما شاء الله. ايه حبه فوق حبه. والكبيرة هذه يا خونا هكذا 250. خاوتي les cages ما شاء الله، الله يبارك، les cages الله يبارك. هو ما شاء الله. الله. والصغار هكذا خونا؟ هكذا الصغار كيما هذه 50. 50. هكذا 50. 50، الله. كاين هكذا 50. هيا بينا هذه شحال مساعدة؟ هذه لا لك 5000 فيها يا زيد. لا لا، عندك محل انت ولا تخدم غير المارشيات؟ الله. وين جاي المحل تاعك هنا؟ هنا في العوادي. في الاربعة. لا في العوادي اسمها تبع. العوادي خوتي، جاي في الاربعة اللي يحب. شحال 60؟ 55. خونا و spécial هذه هكذا شحال؟ هذه دارت 130 هذه خويا، حاجة شابه مخدومة باليد هذه. اي والله ما شاء الله. السلك تاعها galvanisé. الله يبارك خويا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. اللي حاكم فيهم. خوتي عندنا هنا les inséparables خونا، هادو ما راهم كوبلات ياك؟ كوبلات، الله يبارك. عندنا هادو ليك مسك. هاتي عندنا les perruches. اخي معليش تقولنا هذا وشنو؟ moineau Japon. هاي الله يبارك. عطاني 250. واش داير؟ عندنا هنا des femelles واجدين. هذه les femelles شحال السومه تاعهم خونا؟ les femelles 280، الله يبارك. 250 بعتهم. 280، عطاوني 250. خويا بارك الله فيك، يعطيك الصحة. اسمع عندي. خوتي عندنا ال japonais هدايا tranquille عاقل ما شاء الله. خونا شحال عنده هذا في عمره؟ عام. الله يبارك. الهضرة مازال؟ نعم 31، الله يبارك الله يبارك. الشباب ما شاء الله tranquille. هذيك الله يبارك tranquille عاقل ما يعيطش. والسما مازالوا بعيد خونا العزيز، مازال شوية، الله يبارك. وخونا هادو ما راهم بالبيض ولا؟ بالبيض. بالبيض، الله يبارك الله يبارك. شحال السومه تاعهم هادو خونا العزيز؟ شحال السومه تاعهم؟ مازال 800. 800، الله يبارك. 900، الله يبارك. 900 كوبله يا خو؟ كوبله هما بالبيض تاعهم. لا لا راهم raisonnable خونا، prix راهم يديروا حتى ل 700. السمانه اللي فاتت بودوا 700 الحبة، الله يبارك. شحال عندهم حبه بيض خونا؟ ايه وراك. خاوتي هادو ما راهم بالبيض. الله يبارك. خونا ربي يجيب صوت، بارك الله فيك خويا العزيز، صحيت. هاي عندنا هنايا السلعة ما شاء الله خوتي، العشوش تاع المقانن هكذايا 10,000 خوتي. الله يبارك. وهذا تاع من خونا هدايا؟ موندارة. الله يبارك. كيف 10,000 هذا واش؟ قاعدين الله يبارك خوتي، سومه 10,000 الواحد. جملة سومه شابه. خونا بارك الله فيك، يعطيك الصحة، صحيت. خوتي عندنا هنا في مالا satinée، هذه la bague 2020. خونا واجد هذه ولا مازال؟ مازال شوية. مازال شوية. الله يبارك شافها. وساموك فيها الاخ؟ 700. البيع مازال شوية بعيد؟ 8 ونص. شابه خالتي الله يبارك، والسعر 8 ونص ماشي حاجة. الله يبارك. خوتي عندنا مأكولات هنايا الله يبارك، هم كاين كاع les modèles. الدودو عندنا خاوتي هاوليك. عامليك كادر تاع المقنين، اللي يحب الكادر تاع المقنين ما شاء الله. ما قدرناش نكاميري وراه غاشي ما شاء الله خاوتي الله يبارك. عنده سلعه الله يبارك في الماكلة تاع المقنين تاع الكناري تاع الحوت كل شيء. ها كادر واحد اخر. السلعة يعني الله يبارك. خاوتي الاربعة راهي قوة اليوم ما شاء الله. سلعه الكناري الله يبارك. عندنا normalement rouge allemand يا اخي خونا. Rouge allemand، عندنا الفاو، عندنا هذاك من هيك normalement agate mosaïque rouge الله يبارك. خونا هادو واش من العام؟ 2020 الله يبارك. هادو c'est des mâles ولا femelles؟ Des mâles. الله يبارك. خاوتي سلعه ما شاء الله الله يبارك. خونا والسعر هادو شحال راهم منا؟ 750. 750 حبه الله يبارك الله يبارك. خونا هادو ما normalement lutino ياك؟ Lutino ماشي latino. هادو ما couple mâle femelle؟ فيمالات فيمالات. 900 الحبة. 900 الحبة. هذيك باقي normalement 2020 ياك؟ هذه ما فيها. خاوتي شابين هادو ما yeux rouges bien sûr اللي ما يعرفش yeux rouges. 900 الحبة. ومن بعد نروحوا من خونا هذا واش عندنا؟ هذاك blanc récessif. هذا blanc récessif ايوا، وهذايا rouge allemand la taille الله يبارك. هذا كبير هذا كيف 2020 ياك خاوتي؟ 20. الله يبارك. Rouge allemand شحال السعر تاعو خونا؟ 750. 750. وعندنا منا كيف agate مع rouge allemand هذايا. خونا السلعة مازال كاين ان شاء الله ياك؟ كاينه. الله يبارك. وين يسكن خويا العزيز؟ يسكن هنا في الاربعة. في الاربعة يسكن خاوتي، دوك يخلي لكم الرقم ديالو اتصلوا به، عنده سلعه ما شاء الله الله يبارك. 05 05 49 49 زيد 49 49 99 99 02 02. اسم خويا؟ امين. امين خاوتي اتصلوا به، عنده سلعه الله يبارك ما شاء الله. هاي ليك. وال satiné خونا كاين ناس باع satiné. الله يبارك الله يبارك خونا بارك الله فيك، ربي يجيك يعطيك الصحة خويا العزيز. خاوتي عندنا هنايا satiné خونا هذا mâle femelle؟ Femelle. Femelle هذه الله يبارك. واش من العام هذه؟ 2020. 2020 الله يبارك. وعندنا الموزايك هذا منا 2019. 2019 mâle femelle كيف femelle؟ كاع في ثلاثة. وهذه rouge allemand راهي باقي 2020 الله يبارك. خونا بدا لي ب satiné شحال السعر تاعها؟ السعر تاعها ندير لها 900. 900 الله يبارك. والموزايك؟ الموزايك 500. 500. و rouge allemand؟ هذيك انا ندير لها 700. 700 الله يبارك ما شاء الله. ربي يجيب صوت سلعه ما شاء الله يعطيك الصحة خويا العزيز. ميرسي. بيبي باش نتفاهموا. خاوتي عندنا سلعه لهنايا. الله يرضى عليك ما تخدمنيش باطل، déjà هكذا خدمت بدراهمي ما عندي والو فايده. عندنا الموزايك. خونا هادو كوبلا ياك، الله يبارك. وهذه قلنا femelle هذه ما شاء الله، الله يبارك. هذه femelle mosaïque خاتي la taille، الله يبارك. الله يجعلك تربح ان شاء الله. لا لا حبس، لا لا حبس. عندنا منا. الله يجعلك اعطيني ثاني، اعطيني ثاني، اعطيني، اعطيني ثاني، اعطيني. دايرين انا الحمد لله خير ربي، كاين دايرين 200,000. ما بقاش حديد. والله ما بقاش حق، والله ما بقاش، والله ما بقاش حق. انا 200. هضر معاك، ما عطيك والو. والله صدقني ما عطيك والو. ما شاء الله. صدقني ما عطيك والو والله. يا المرة هذا ما نبيعو 250 يحلف لك. لا لا لا. حسبوا لك 270 حالك 20. خوتي هذيك سلاح، الله يبارك، يعني منا. في غير في افر وافر بربح عليك. خونا زيولوج هدايا ماشي لا لا mélanine ما كاش. على كل حال شنو c'est un girouge mâle femelle؟ الله يبارك، شابه. شحال السومه تاعها هذه؟ عطاونا 500. 500، الله يبارك. بربح خويا. ما شاء الله، الله يبارك، سلعه ما شاء الله. OK، نروحوا لهذوما les inséparables، هذوما couple يا اخي. هذوما couple. الله يبارك، وسموكم فيهم؟ هذو عطاونا 4 ونص. 4 ونص، ما شاء الله. عطاونا 200. عطيني درهم شبه، الله يبارك. هاي ما شاء الله يا خويا. نربح عليك، زدت ديك المال تاعك. في مال راه كاميرا نشوفها وراك. شكون داك المال؟ الله يبارك، الله يبارك اخي، ممكن رقم؟ الله يبارك، سلام، ما شاء الله. انا جرامبي على بالك جرامباها ولا غير جرامباها؟ اما دير لها العشاء هذه، غير دير لها العشاء. هذه femelle اللي عندك، femelle ديت، شوف هذه ملقحة وش بيه. هي تدور العش باش تواسي. يا ودي لقحت، انا لا نقول لك راهي ملقحة هذه. البارح لو البارح في الليل حطنا القطرة. هذيك femelle خويا، ما بلاد السيادة دير لها العش تاعها، خليها 3 jours تحط البيض. هاك خويا، هاك. اللي طالب 500 يا الله يبارك. 500 وخير، كاين ما كاين هذا يبعد couple 500 500. صافي 500 الموزايك يعني. 500 ما تلقاش السوبه هذه، ماشي باتين. ما شاء الله. jaune yeux rouges. باباه باباه واش داو؟ قلبوها كاع الجماعه، قال لك واش زيد قلب انت، ها شوف شاي تخرب في العش. واش راك دير؟ مازال دوك خوتي انا عماه، دوك يخليكم الرقم هذا عنده يعني سلعه ما شاء الله. اخر رقم برك قول لي. 05 60 60 08 08 22 22 50. 50. وين تسكن الاخ؟ براقي. خوتي في براقي عنده سلعه ما شاء الله. à part هذه bon يتباع على كل حال، مازالت له سلعه. مازال سلعه. اتصلوا. مازال satinée. الله، satinée خونا، اكد لي على ال satinée. هولندي. اكد لي على ال satinée خوتي، وعنده satinée، اتصلوا بخونا. صحيح. تاع تربيه. هايدا خوتي، السلام عليكم. عندنا مقام لهنا خوتي. bon قال لكم السلعة المليحه راحت على كل حال، mais معليش. هادو السعر خاوتي، هادو السعر تاعهم 500 les mâles و les femelles 3 ونص. الله يبارك، سوافج 500، يعني السعر راهو او قيس قيس. خوتي عندنا ال jaspe هدايا، الله يبارك. خونا شحال في عمره هدايا؟ نعم، شهرين. خوتي هدايا فرق شباب، هاي يشبه الميلي هذا، الله يبارك. خونا وش سومك في هذا الفرق؟ 400، الله يبارك، الله يبارك. مازالوا بعيد، مازال شوية. لا لا، الله يبارك، ما شاء الله خونا. بارك الله فيك اخي، يعطيك الصحة. خوتي عندنا هدايا porteur lutino، الله يبارك، même la taille ما شاء الله. عندنا منا récessif هذا ثاني شباب، الله يبارك. اسمها la taille تعرفوا باللي حاجة شابه، الله يبارك. وعندنا موزايك هذا من تحت، ماشي pattée هذايا. خونا récessif واش سوموك فيه خونا؟ 400,000، الله يبارك. وال jaune هذاك من هيك شحال؟ هذاك مبيوع. والموزايك منا 3 ونص، الله يبارك خويا. بارك الله فيك خويا عزيز، يعطيك الصحة، صحيت. bon خوتي عندنا ال mandarin هذايا، هذا mâle femelle خونا؟ mâle mâle. mâle، الله يبارك. خادم. خادم ما شاء الله. شحال السومه تاعو؟ 80,000. 80,000، الله يبارك. وعندنا ال femelle هذه ياك؟ آه. باقي. 2020. 2020. 2020 اي والله. 2020. اي واجدة ولا مازال؟ مازال شوية. مازال شوية. وسوموك فيها؟ 200,000. 200,000. الله يبارك. هذيك باقية 2020. بارك الله.